هنايا كتباني ليا كتبردي لمريم قلبها المعيور في ناديه. ايوا ما تنسايش بان مريم راه ما غتكونش معاك غدا يومات القيامه. المهم تحياتي لكم بعدا الخوت والخواتات. اجيو نشوفوا هاد السيدة شنو كتقول، وكتقول على ناديه طبعا. المهم وكتهضر على هذاك السيد اللي المهم مول الطاكسي اللي هو ولد خال ناديه، وعلاش ما مشاش قالت déclara، وعلاش هادي وعلاش هادي. ما علينا، سمعوا. نقول فيك تبان لي الاثنين اللي فات وهاد الاثنين ومازال ولد خالك ما مشاش دار الشكاية اللي كنتو كتهد. ايوا هاو علم داكشي الشكايات. في الحقيقه نكون انا واقعية معكم الخوت، انا راه هاد الناس هادو راه كيجيبوا لي فعلا فعلا. هاد السيد خصو يدير شكاية الا كانوا صوروه. هاد الناس اللي صوروه من غير الا كان فيه الدغول حتى هو راه كاين هداك الشيء اللي قايل راه في ضده، الله اعلم. المهم ما علينا، حنا هذا كنهضروا على مول الطاكسي. شوف عباد الله، ايوا سيري ديري الشكاية انت لا ولد خالك. سمع. سيري، وحنا ملتزمين مع السلطات، تحياتنا للسلطات. ها احنا ملتزمين. باش ملتزمه؟ مرحبا والف مرحبا بالشكايات ديالكم. ايوا انت عارفه راسك ما كايناش في المغرب، عارفه راسك بعيدة من هاد الشيء، ولكن راه هذيك السيدة الا كانت شي سيده، حيت انا خوتي هاد الشيء بدا كيدخلني فيه الشك، نكذب عليكم ان ما يمكنش هاد خيتي هادي اللي قال لك مشات واعتذرت ليهم وقالت لهم راجلها غادي يطلقها وطاطا من هنا وطاطا من لهيه، وغتكون دارت هاد الحكايه، لان هادي راه شي حاجة اللي خطيرة. باش نكون واضحة معاكم، خطيرة هاد الشيء. هاد خيتي اللي عطاوها 1000 درهم ومشات سجلات هاد السيد، راه ناديه بعدا خصها تخاف على راسها، لانها يقدروا يديروا ليها شي مكيده اخرى اللي صعاب من هادي. فهمتوني الاخوان؟ داكشي علاش مزيان الانسان مهم بحال هاد النوع هذا يحد ليه، يعني يقدموا للسلطات اذا كانت دارت هاد الشيء. انا كنهضر على ديك خيتي اللي سجلت. علاش ما مشيتيش؟ وسيري بعدا وغير الجلسات ديالك. الا كانوا المحاميين دايرين اضراب، ما تكذبيش انت وتقول لهم ما تبلغتش. العون القضائي خارج بالمحامي بلغك. ايوا الله اعلم داكشي عاوتاني داكشي القضاء حنا ما جايبينش ليه الخبار باش نقولوا ناديه كتكذب ولا كتقول الصح. نكون واضحة معاكم الخوت. اي شفنا سعيد ولد الغربة خرج قال لك بانها ناديه ما تبلغاتش وراه كتوجد السفر وراه كذا وراه كذا. وهذا الشيء اخوتي بما انه ما خرجش يعني من شي بلاصة اللي رسميه، الله اعلم. عاوتاني شنو تقولي على المحكمه؟ ولا ما جيتيش هاد الجلسة هذه اللي جاية ما غنقولكش la date. المهم ضربي شهير ووقفي. ايوا انت دابا راك لهي وجايبه الخبار. دابا انت عارفه بان الاخبار اللي اش غنقول لك، هي راه ما يمكنش، هي ما يمكنش غادي تكون عارفه راسها عندها الجلسة وما غاداش تمشي، ان السلطات راه ما معاهمش اللعب. ما يمكنش ناديه ما غاداش تمشي تحضر الجلسات ديالها وتأدي يعني الواجب. المهم نعم. والله يا بنيتي مسبتك محكومة غيابيا، حيت هذه راه الثالثة من ما شاء الله اخوتي، هاد السيدة شحال كتشفى في واحد الشكل صعيب بزاف. بازلك عندك هاد القلب وعندك هاد الطريقة باش كتهضري. واش هاد السيدة هادي الانتقاد ديالها ديما هكا داير هكا بهاد القسوة مع الناس؟ راه ما يمكنش. جلسه ديريها في بالك وانت ما كتطلعيش. وهذه راه ماشي مزيانه لك، راه مزيانه الناعمة. اولا احترام القضاء ما عندك. ايوا شوفي نقول لك واحد الكلمه، القضاء راه تا شي واحد ما يمكنش هي غادي تعرف واحد الحاجة ضدها وغادا ديرها. غادي ناديه عندها محامي اللي كيبلغها، حتى هي عندها محامي اللي كينوب عليها. كنظن ربما هو اللي مشى حضر الجلسة وعرف بان تاجلات الجلسة ولا شي حاجة بحال هكا، بحال اللي كانت كدير البدويه. على البدوية مش يا كانت كتخرج وكتقول لك محامي ديالها هو اللي كيقاد ليها الشغل. وتا هادي راه عندها محامي، كاينه ولا ما كايناش الاخوان؟ داكش. ثانيا عندكم التسجيلات ديال باللي كاينه رشوة، وولد خالك كيقول لك باقا كتاكدي هاد الشيء، باقا يا ودي سميت كتاكدي هاد الشيء هذا اللي كتهضري عليه. وهي راه ما هضراش في دوك التسجيلات، اذا كانت هي هضره هي غتكون يعني ملزومه بالامر، بما ان هي ما كاينش الصوت ديالها، راه واخا يكون ولد خالها هو اللي هاضر ولا مسجل وذاكر كاع سميتها، راه هي ما عندها حتى شي دخل، من غير الا هو قرب بشي حاجة قال راه ناديه راه كذا وكذا وكذا. ومهم هادشي بطبيعة الحال بلي توصل القضية للقضاء، كاينه خوتي ولا لا؟ غادي يجلس مع الوكيل وكاينه صوتا بولد خالك والاخر كيرد هو اللي قال هاد الهضرة، وغيديروا كليسه ويمشيو ل restaurant ويتغداو ويتفاهموا، والفلوس تبقى ضمانه عند المجرتم. درك والله اعلم اخوتي هاد الشيء هذا الا كان بهاد يعني بهاد الطريقة باش كتهضر هاد ايمان بهاد الشكل وهاد الشيء اللي كاين في داك المكالمة، ما راه القضية فيها ان، ولكن هنا ما تنتهموش ناديه. وعلى حسب هذاك السيد اللي قال شي وحده قالت ليه الارض ما الارض ما هادي ما هادي، يعني داك الشيء ما مفهومش. وهاد الهضرة اللي كتقولي راه الا كانت كاينه في التسجيل، ولكن ناديه راه كتبقى بعيدة، ماشي هي اللي كانت كتهضر، هذاك ولد خالها. ولا نتوما اللي خصكم تمشيو تقدموا شكاية، راه عطي البدوية عطيها، هي اللي خصها تمشي تقدم شكاية بهادشي اللي كتقولي، حيت هادشي راه كيلزمها هي لهاديك بنت البدوية. يعني هادشي هي اللي الا كانوا دايرين شي مكيده راه دايرينها ليها، هي خاصها تمشي تقدم شكاية. كاينه خوتي ولا لا؟ واخا كنسولكم بزاف راه هذا هو الواقع، كاينه ولا لا؟ عاد ولا ياكل خبز الذرة. باش كان كيقول لك عمرت فيديو، شكون اللي قال عمرت فيديو؟ شارجيت فيديو وعطيتو النادي، عطاتو القضاء، زعما باللي زعما comme quoi باللي ما غتبانش، وحنا روندينا les services مع السيد الوكيل ومديناه للاخرين تمداه زعما داكشي. ايوا هنا راه باقا كتهمي القضاء اودي ايمان، راكي كتهمي القضاء، باقا كغادا بنفس ال système. وانتم بلي عندكم هذا سميتو كامل، خاصكم تمشيو تقدموه، قدموا هاد السيد هذا للقضاء، قدموه نتوما باش ديك الساعة غادي يعيطوا عليه وغادي يبحثوه ويديروا معاه البحث، والقضاء راه ما غاديش توريوه شغلو ديك الساعة، هو غادي يشوف واش ناديه عندها دخل في هاد الشيء ولا لا، وديك الساعة يدينا على يديكم. الا كانت ناديه عندها دخل راه خاصها تعاقب، كان هاد السيد عنده دخل خاصو يتعاقب، حيت رشوة وهاد الشيء هذا. انا غادا دابا غا معاك على حساب هضره هاد السيدة هادي الخوت والخواتات، على حساب ما كتقول. اما الاوديوات ما سمعناهمش، انا ما سمعتهمش ما نكذب. مخدوم ديك الساعة تقلعوا لها. هذا زعما غادي يفوت مرور الكرام، والله ما غادي نفوت لك مرور الكرام يا الحكاك. ايوا راه خاصك ما تفوتيش، عطية صحاب الامر، صحاب سميتو. دابا غير كتهضري باغا غير تدبري على راسك بهاد الشيء اللي كتقولي في اليوتيوب، خدمي به والسلام باش تفوتيه. لا انت راه ماشي قاضي ماشي حكام ماشي حتى شي حاجة، كتهضري راكي كتهضري والسلام. راكي هاد كلمة الحكاكه كاع اللي حاطاها عليها تقوليها وتعاوديها، واش هاد السيدة عندك شي دليل عليها هادشي اللي كتقولي عليها؟ هادشي شنعوا عليها في اليوتيوب، والله ياخذ الحق في الناس اللي كيشنعوا على الناس الهضرة اللي ما فيهمش. والله اعلم. عاوتاني كنبقاو نقول ديما انا الله اعلم، حيت اخوتي انا ما عالماش على بنادم كي داير كذب، انا بنادم كنشوفو غير في اليوتيوب كيفاش خرجوا هاد الحكايات ما عرفتش. قالوا كان طيري شي ديك الكازي اللي كنتو كتعطيو كتخرجي وكتبقاي تبنوضي وتقولي ما عندهم ما غيديو مني ولا يقصروا لا اليوم ولا غدوه، وخرج ولد امو عطى الكازي. هادوك المقاطع غيمشيو مع هاد المقاطع نتاع يا ودي واش كتسناو يا ودي، راكم تعطلتو، هزو هداك الشيء كله ديوية. الا هي الا كانت كتقول داكشي ربما عارفه راسها ما عندهاش حتى شي ذنب. وعاوتاني راه شوفي اودي يا ايمان، القضاء راه دابا نتوما كتهضروا غير في اليوتيوب، ولكن القضاء راه كيعرف شغله. راه ما يمكنش هاد السيدة غتكون مذنبه وغادي زعما هي شكون هاد ناديه اللي غادي بكل سهولة غادي الشكايات ديالها غادي يكون ماشي من حقها وغادي يتقبلوا. وانا كنشوف كلشي داكشي اللي تحكمات به البدوية راه دارت ماشي ظلمات، ما ظلماتش، راه خرجت عيرات السيدة قالت لها كتمشي وقيلا هادو شي باقا ما تحاكمات عليه ياك الخوت. هادشي ديال كتمشي ب10 دراهم وكتجيبي الدلاح، ما عرفت كاع. المهم ديك الهضرة كاملة المسخانه راه خوتي ما كنبغيش نبقى نكررها. المهم وهذا هذاك منعش اللي راه مشى هذا يتحاسب مع عظامو على حساب تا هو عاير السيدة. وحنا هادشي اللي كنشوفو راه ما شفناش العكس. كونش هذه سميتها هي ناديه، خرجت خرجه وحده اللي خايبة صافي، هي فاش عايرات داك منعش. هذه هي الخرجه الوحيدة انا اللي عارفاها خرجت. اما هما بدويه وبناتها وداك الشيء راه بزاف. ويلي هذيك رويجه خلاص، هذيك عندها شي 3 ديال اللايفات ولا مع 4، هي وداك منعش ولات مكسله هي وياه في اليوتيوب. هاد المقال مع ديك المقاطع نتاع ديال الرشوة مالهم، وديك الساعة تنوضيها تاكل التبن. شكون هادي؟ وتا دابا راكي تحطيتي في التير. قولي لولد امو تقبى في الغربة يسلكك، خرجي قولي وخرجي ضربي. كتقولي غير المعاني، انا ما فهمتكش. هي راه ما خرجت ضربت ما والو، هي كتخرج كاع الاكثرية غير كتبكي ناديه، ما بغاتش كاع تدخل هاد المشاكل. يعني اكثرية مؤخرا كتخرج كتقول لهم الله ياخذ فيكم الحق، الله يهديه. مازال مريم كتخرج كتبنضد وتكلب في عينيها وتبين بانها راها منتصره وراه هي يعني حاكمه هذاك حميد، وراه زعما كتسممهم بخوهم يا ودي اش غنقول لكم، والله العظيم الا هادشي اخوتي باز ليهم كيعيشوا هاد المشاكل، باز ليهم كيعيشوا هاد المشاكل. هاد الفلوس اللي غتجي من هاد المشاكل انا بعدا كنقول الله يقطعها صراحة. راه قلنا ديال الصراحة ما تربيش صحتها، لان هي الوحيدة اللي كتاكل العصا. هانتوما دابا هادي فين ما تنوض ليها يا الحكاكه يا كذا يا كذا، علاش؟ حيت كتدافع على حقها وهي الوحيدة اللي كتدافع على امها. دابا هادشي من لا شيء، من شي حاجة اللي عادية. السيد تزوج يمشي يهز مرته ويعطي لوالديه اتساع، صافي هذا هو الحل. وهادشي كان عليه قبل ما يكبر الموضوع، ما دابا c'est trop tard، دابا الموضوع كبار ودخل المحاكم ودخلوا على ود المعيور. اش غنقول لكم اخوتي، هاد السيدة راه مثاليه قبه كاع ما كتسالي، عندها سلسلة ديال المعيور وديال السب والقذف، كتعمر وكتخرج، راه واضح هادشي. ولكن هادشي راه واخا انتي بعيدة ودي يا ايمان وما هادشي ما غتدعي به، ما غادي ولكن راه كاين الله، نسيش بان الله كاين. انتي ما عندك لا نقا ولا جمال في هادشي، هاد الذنوب اللي كتدي. ممكن تخرجي تهضري بواحد الشكل، راه دير اللومه ايه لا لمت حميد، قولي ليها لا ولدك ما خصكيش ديري معاه هادشي، طاطا من هنا طاطا من لهيه، عندك طريقه باش تنتقديك بلا معيور بلا سب بلا قذف. ولكن هادشي راه ثقيل اخوتي، باز ليها والله العظيم الا باز ليها. المهم اخوتي تحياتي لكم، الله يهدي ما خلق. والله الا هادشي انا ما كنحملش نسمعو، ولكن كنبغي ندير معها réaction، ربما ضميرها يأنبها، حيت مريم راه رابحه، راه كتزيدك انت بعدا. انت ما اش غنقول لك، انا ما فهمتش علاش انت كتخدمك مريم كتخدمك لحسابها. انت في اوروبا يا حسرة، وعندك واحد الميزة بانك دايرة وريقاتك على حساب ما سمعنا، وعندك وليداتك وعندك الامور ديالك. علاش تحطي راسك في هذا الموقف تكوني نتيا وحده جات من ورا البقر تمشي كتي؟ باش غنقول لك بازلك. يلا تحياتي لكم، غنبدا نقول شي هضره خوتي اللي ما هياش، والله العظيم وحده مسكينه سبحان الله العظيم. بازل شي ناس اللي الشخصية ديالهم ضعيفة. انا بعدا ما نبغي حتى حد يمشيني كذب.